السوق السوداء والسماسرية في هاد البلاد ما عرفتي متى غادي يساليو. ما فهمتش واش ما كاينش شي قانون كيحمي المواطن. تمشي ال marché تلقى فيه السماسرية، لا ديال الحوت، ديال الخضرة، تمشي ديال الماطر تلقى السماسرية، ديال الطوموبيلات تلقاها السماسرية، ديال الديور تلقاها السماسرية، ديال الحوالة تلقاها السماسرية. راه بزاف، راه بزاف، راه ما فهمتش شي قانون دولي يطبق عليهم، ما فهمتش. المهم ما علينا، كاينين السماسرية اللي معقولين وما غاديش نكذب نقول ما كنحتاجوهمش، كنحتاجوهم في بعض الأحيان. السماسري اللي كياكل على قدو ويخلي الطرفين حتى هما ياكلوا. كاين السمسار اللي داير كل منشار، نازل واكل طالع واكل. المهم ما علينا، هضرت عليه السوق السوداء ديال ال ticket ديال الكاف، او ديال الكاس الافريقيا، اللي ال ticket كدير 150 درهم كتوصل حتى 3000 درهم، حتى 2000 درهم، تقدر توصل حتى 5000 درهم. هكا بحال هادو كيضيعوا بصح جمهور كيشجع من القلب، جمهور بصح كيموت على المنتخب ديالو، كيموت على كرة القدم، جمهور كيهز المدرجات. كنتمنى السلطات تدخل، ما حدنا باقين في البدايات، يعني بحال هادو توقفهم عند حدهم. حنا تبارك الله، حنا راه اذا بغينا الحاجة راه نديروها، راه المخابرات ديالنا راه كبيرة، وهاد السوق السوداء ديال التيكي راه ما غاداش تغلب، ما غاداش تغلب السلطات. انا ما كنمشيش نتفرج في الماتشات، ما كنشري ticket، ولكن كاينين الناس اللي بصح نيت عندهم المدرجات عشق، عندهم تشجيع عشق، ما نحرموهمش خاصة في بلادنا. خليكم مع هذا الفيديو، هو اللي خلاني نهضر. voilà شحال ticket عافاك؟ كان ticket 20000 درهم. نسوليني بغيت ناخذ les tickets الماتش الجاي ديال المغرب ومالي، سمعوا شحال قالوا لي الثمن. تنسولك عافاك واش باقي les tickets؟ voilà شحال ticket عافاك؟ كان ticket 20000 درهم. لكن انا بايعهم بهذا الثمن، فهمتيني؟ دابا normalement غيجي اليوم ياخذهم من عندي. يعني شحال الوحدة حسبتيها؟ 5000. 5000 درهم. اين catégorie؟ catégorie 1. سير الله يعاونك عشيري، سير الله يعاونك. دابا انت عارف ولا انتم عارفين ماشي كلشي عنده 5000 درهم. راه بنادم هنا خدام في المغرب ب salaire ما كيوصلش 5000 درهم. تموت على كورة وعندك داك الشغف اللي passionné، غتدخل terrain غتبان لك كتشجع وكتخرج كاع صوتك. انت بغيتي تانيليها بانك تعطي لواحد الناس اللي ب 5000 درهم. راه هادشي هذا اللي كديروا فيه ما غيخلي حتى حاجة تزيد بينا القدام، لا من ناحية بنادم انه يدخل يشجع، لا من ناحية terrain انه يعمر. حيت هاد الناس ثق بيا ما يكونش داك التشجيع اللي بغيتو، حيت التشجيع هو اللي كيخلي الفرقة تزيد بالقدام. باش ندوي هكا ماشي حيت قادر نشري داك ال ticket وخصني نسكت ولا عطيني ticket ونسكت، حيت ناس كنعرفهم ما قادرينش يشريو بهاد الثمن هذا، شنو يريحوا في الدار. ناس هما اللي passionnés وكيموتوا على الكورة، خصهم يبقاو في الدار هادو ولا يتفرجوا. وانتم الخوت كما سمعتوا وسمعتوا الاخ اللي وصل صوت المشجعين ووصل صوت الحقيقة. شنو الراي ديالكم؟ نتمنى انكم تفيدونا وداك تعرفوا شي حاجة تفيدونا بها. يلا.